السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يجازيك بخير، بغيت ندير راديو. علاش؟ كيفاش علاش؟ مريض، بغيت ندير راديو. مسكين، شنو كيضرك؟ شريفه، شتك بحال دخلتي ليا مع دير لي الراديو باش نعرف شنو عندي. ايوا سيدي، راه كاين الراديو ديال الراس، ديال الرجلين، ديال اليدين، ديال الخنونه، ديال المخ، ديال العينين. خصك تفهمني. واخا لا، ضرني ظهري. مسكين، خاصك تمشي عند spécialiste. علاش غنمشي عند spécialiste؟ ياك نتوما اللي كديروا الراديو. لا سيدي، راه spécialiste هو اللي كيقرر واش خاصك دير هذا الراديو ولا لا. كيفاش هو اللي كيقرر؟ انا بغيت ندير الراديو، علاش غيقرر ليا هو؟ سيدي الله يخليك، واش صحابك ودخلوها بصباطيكم غير اجيو دير الراديو؟ والله ما صيفطك spécialiste ما تقدر دير راديو. اها، واخا. ما يكون باس. Bonjour madame. Bonjour monsieur. اهلا، فين كارطه؟ كانت coupée. الله يخليك، شهر هذا وضرني ظهري. L'ordonnance ديالك الله يخليك. شنو l'ordonnance؟ ديال généraliste. لا، ياك انت الطبيب. لا سيدي، خاصك تمشي عند الطبيب généraliste، هو اللي كيصيفطك عند spécialiste، ماشي غير اجي ودخل عند spécialiste الله يخليك. كيفاش généraliste؟ ما فهمت. الطب العام. وباش عرفتي عام؟ لا سيدي، قرا généraliste، داكشي en général. اه واخا، دابا نمشي عند ال généraliste عاد نمشي عند spécialiste. ضروري ومؤكد، ما يمكنش تجي وتدخل على spécialiste بهذه الطريقه. فين نلقاه الله يخليك؟ في جوجل. اه، السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يخليك، مده هذه وظهري كيضرني. ايوا. ومشيت عند spécialiste. ايوا. وقال لي سير عند généraliste. ايوا. وقلبت عليك في جوجل. ايوا. واش زربانه؟ لا سيدي. واش شنو ما؟ لا، غير قاعدة هذه عاد عادة. اه ايوا صافي، spécialiste قال لي نجي عند généraliste وهنا جيت. ايوا. ايوا السلام عليكم. وعليكم السلام سيدي. ولكن انا الظهر ماشي اختصاص ديالي. شنو الاختصاص ديالك؟ جناب، les côtés؟ لا سيدي الشريف، صافي فهمت شنو بغا، واخا. هاكا سيدي، رانا مشغولة شويه، الله يخليك. شكرا، دابا صافي راه غير نرجع عنده. اه، رانا مشغوله، الله يخليك، راه قلتها لك. باش مشغوله؟ لا، هي شي حاجة عندي في ال PC. اه، السلام عليكم. وعليكم السلام سيدي. باقي ظهري كيضرني. إيه، مشيتي عند ال généraliste؟ تماما. شنو قال لك؟ قال لي سير شوف spécialiste. وجيتي شفتيني؟ اش بان لك؟ معلوم صيفطك عند spécialiste، انا اللي غنعرفها شنو عندك. شنو عندي؟ دابا سيدي غنصيفطك دير راديو. دخلنا لك بالله. والله لا. ايوا راه قلنا لكم من الاول. لا سيدي، داكشي عنده واحد l'enchaînement، الا ما صيفطك شي عند شي ما تقدرش دير داكشي. حتى عند مول الشي. داكشي اللي كاين. اخ. راديو، تفضل سيدي. شاد الخط، شاد الخط. السلام عليكم. وعليكم السلام. جيت ندير راديو. مشيتي عند spécialiste؟ مشيت. صيفطك عند ال généraliste؟ تماما. عاود ردك عند spécialiste؟ Exactement. شنو قال لك؟ قال لي خاصك دير راديو. ايوا سير دير راديو سيدي. السلام عليكم. وعليكم انا السلام. جيت ندير راديو. مرحبا سيدي. تفضلي. سي سعيد المكرفس؟ Oui، présent. تفضل معايا سيدي، الراديو ديالك. شكرا، شنو عندي؟ فاش؟ كيف هادشي في الراديو؟ اه لا، خصك تمشي عند spécialiste، هو اللي غيقول لك شنو عندك. ضروري؟ هو ضروري يا سيدي، ولا ما كنت قاري على العظم. لا، زعما ما نقدرش انايا زعما نشوف غير في ديك البوله ونشوف راسي. لا لا لا، هادشي خصو القراية على العظام. اه، انا قاري على الشحمانه. ايوا لا، شتي ما وصلتيش لبيت العظم، حيت كاين الجلدة والشحمه عاد العظم. اه. ما وصلتيش عندهم. واخا، شكرا. عفوا. قلت لي جي لا، spécialiste. Spécialiste. عقل مزيان. كولا spécialiste. شكرا، السلام عليكم. وعليكم السلام. باقي ظهري كيضرني. مشيتي عند ال généraliste؟ مشيت عنده. صيفطك عندي؟ صيفطني عندك. جيتي عندي؟ معلوم جيت لعندك. صيفطك دير راديو؟ شي صيفطيني ندير راديو. درتي الراديو؟ ها هو. ايوا. السلام عليكم. عليكم السلام. جبت الراديو. هذا هو الراديو اللي داروا لك. ها هو هذاك. اي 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 اي. ياك لاباس؟ شحال عندك من عام الشريف؟ عندي 42. الله الله الله. صافي تقضى لي السول، تنموت. شريف. نعم الشريفه. لا. ما عندك والو ان شاء الله. غادي نعطيك واحد الدواء غادي ديرو 3 شهور وترجع عندي الا ما فاتكش الحال. دابا هادشي كامل ما عندي والو؟ لا، هو كاينه شي حاجة ولكن ما بايناش، ماشي شي حاجه. غتاخذ الدواء وتولي مزيان باذن الله. واخا، وديال داك الدواء عافاك؟ قويلبات. 3 شهور د القويلبات؟ يلا يلا. ما كفوكش هاد القويلبات هادو اللي تقولبت غادي جاي عندكم الشهر هذا؟ كيفاش؟ وا دكتوره، راه واخا كاع نرتاحوا نبرا راه غيوليو عندي الام اخرين بسبب هاد القويلبات. بحالاش؟ وشوفي انت اللي طبيبه. ايوا، تبغي نعطيك راديو اخر؟ لا، صيفطيني في حالي. دابا قول لي الله يخليك، دابا من بعد هاد الشهرين انا ارتحيت كاع، دابا خصني نرجع. غادي تمشي عند من قلنا لك في الاول؟ والله ما عقلت، هادشي كيدوخ. شوف، عرفتي اش دير سيدي؟ من تما لتما يحل الله، سير ورجع ديك الساعه، الا كانت تزاد شي حاجة اخرى نقدروا نصيفطوك عند، تقدر تمشي تشوف التحاليل ولا صافي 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 صافي، ما بقيتش بغيت والو اختي، صافي شكرا. يا على هاد الناس ما كيفهموا ما كيصبروا. ما لنا حنا اش قلنا ليه؟ كاع la procédure خصو يتبعها. قلنا ليه يمشي عند spécialiste ومن تما يمشي عند généraliste، عند radio، لا والله الا عنده الحق. السلام عليكم، كتباني زوينة في التصاور. شكرا. نمشيو واحد le café كاين هنايا. نمشيو ليها. ما خدمتيش اليوم؟ لا، اليوم off. Les dos d'âne. Dos d'âne، ماشي مشكل، fais attention. وحيد صاحبي، شتي كي جا قدامي. شفتو شفتو، ماشي مشكل، صافي. حتى ما يدخل فينا. شفتو شفتو، صح، صافي تهدني. على وجهك. الله يحفظك. ها هو le café، قربنا له. لا زاد فيه، انا غادي نوريه دابا اش كنسوى انا، بلاتي. يا الله، كيشوفوا العيالات الصايقين كيبغيو يبقاو يحقروا عليهم. الصراحة ما ظلمتيش. امتى خديتي ال permis؟ 2003. تبارك الله. الا هادي والله ما ندوزها ليه. وبط تحرك، سير جيب الاخرى، ما بغاش يتحيد ليا وانت الراجل زعما، والله ما نتفك مع اليوم ودقدقتو. صافي صافي، ما تعصبيش، انا نمشي. يلا وسير جيب الاخر، يلا. انا نمشي، انا نمشي. ويلي، مالك؟ مالي؟ سير خشيش بيني وبينك وبقيت جالسة حدا امي، خرجتي عليا، سير فحالك. كريم، ويلي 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 ويلي، اجي غير نقول لك. ويلي يا اختي، هاد القوم خدمين هندي، كون راه كيطيب ليهم بيديه وبرجليه وبخنونته، ولكن هما عندهم مع داكشي ديال الطاقه. غنستغل الفرصة اليوم يقاد ليا سعدي سيف علي خان. Hello sir، اسمح لي قطعت لك الصلاة ديالك مع نتوما تتعبدوا العافيه، ولكن راه شي حاجة مهمه. You كوروفه problème in الحياه، حياة زندگي، زندگي، mariage blocked، travail blocked، work blocked، واتساب حتى هو blocked. You energy ايدي help، help me deblocked، okay؟ ياك اختي شاربه دواك، شمالي انا بشي حياة ديالك ولا l'énergie ديالك ولا الواتساب ديالك؟ واش بعقلك شوية انتينا ولا؟ ويلي يا خويا، انت مغربي؟ واش فهمتينا؟ انا كنهضر معاك وقيلا راني مغربي. انت كطيب بحالنا والماكله بنينه، ما كاين لا يدير رجلي لا شنو خنونه. بان لك؟ واسمح لي والله الا. لا لا، راك انت في كافي بلونكو. وقولها من الصباح، داير ليا فيها زعما الشاروخان. انا داخله نفطر، قول لهم يوجدوا لي شي فطور من هذوك الفطورات البنانين ديالهم. مرحبا، تفضل. شكرا. مرحبا بك، مرحبا بك.